الدوري الممتاز هذا الموسم. صلاح، ماني، فيرمينو، الديناميت، الهدف الاول بعد 10 سنين. روميلو لوكاكو، كيف ستكون المردوديه؟ التسديده والهدف الاول يضيع. الحمراء برجالها والليفر في ايام زمان ليس بزمن ليفربول. التقدم هافرتز وفي خطا بصافره القاضي اليوت. أو تايلور هاتيب، كرة من جوال بعد القرعة النارية في 6 نجوم. الكرة تمشي لصلاح، يرجع فريق تشيلسي. هنا التقدم للبلوز، خطيرة، فار العبرة بالخواتيم. أنا نسيتم الموسم ماقي، خطيرة جدا. جوردان، مش ممكن يا جوردان، كرة بالملي من أرنولد والقائد أندرسون. هدر كرة التفوق، كرة 1-0. أي كرة، أي موسيقى بدر المحلي أمام تشيلسي الضيف. الكرة لجوردان، صلاح يخرج. كرة من القيصر سيزار، وسع الكرة والدفاع 3 مرات. تمشي الكرة، الانطلاقة ووظفه هجوميا مع تيمو فيرنر. الحقيقة مع فيرنر تحدى الجميع وقادر على ضرب الجميع. كرة تشيلسي هذا العام سيكون نار. يمشي روميلو لاسي، تمشي كرة خطيرة يا فيرجيل مين ولا أروع. الكرة من اليوت جاب الكرة الدو. حظوظ مانشستر في الدوري تكبر، نعرف روح كريستيانو. هنا روح صلاح والكرة في كورنر. لا احتجاج الأنصار في أنفيلد. يرضينا ما فماش نبض بالراس، ترجع بالصدر. جاء دبابة روميلو لوكاكو، العرضية ردي بالك. يطلع فيرجيل ويضرب فيرجيل في 3 يمين 3 يسار. يلعب الكرة في العمق وأنفيلد رود. المواجهات 7 تعادل ومدربين المان وعهد العولمة وكانوا بوسمان. والهدف الأول لنادي تشيلسي 1-0 لبلوز. ماونت بالراس، ماونت يفتح بوابة التسجيل. ماذا قلت لكم؟ أو هافرتز يسجل الأهداف. فرحة تشيلساوية هنا في معقل أنفيلد. ما قلته من جملة يعنون بسطور. صلاح يتصرف، حط الكرة لفيرمينو خطيرة، وكرة للتعادل من ساديو ماني. ادوارد وساديو. الترار يرجع ياخذ كرة باصرار. فرصة الثاني خطيرة، روميلو جول، والكرة تطول من لوكاكو. مرمى ليفربول في الموسم. اسياد الدفاع. جيمس لساديو، كرة من ماني صلاح. اليوت ممتاز، روح اليوت، شوت يا جوردان. الكرة تمشي مرة أخرى، يمشي بالكرة على اليمين الآن. وصلت الكرة، عودها له مرة أخرى مع روميلو، خطيرة. هافرتز وكرة أخرى. الآن هو موجود في الدكة طبعا. ترجع الكرة روديجير، صلاح، ملعوبة حلوة لساديو، وكرة بعيدة. كرة ترجع روكنا، يحل الثغرة، يلعب كراس ممتاز للحارس ادوارد. تشيلسي ستكون هذه اختيرة، هذا ده جول. كرة ترجع، اضرب يا روبرتسون. اختيرة كانتي شوت كرة ولكن سهلة. دب جاهم الدب ويهرب الهربة، والثاني يا ماونت. يا ماونت. هافرتز يستنى، ملا غول جبتوه يا تشيلسي، ملا وحش هربتوا به يا تشيلسي. كي ماونت يلعب الكرة روميلو لوكاكو، صعبة. كرة خطيرة، صلاح يخلصها. ترجع خطيرة صلاح، عرضية، يضرب اليوت. وين الضربة؟ وين يا اليوت؟ وين يا اليوت؟ صفق ثم شتم على كرة. كرة يا أرنولد حط الكرة، ترجع 1-2 قاسمة للكرة. أين الرأسية لإدوارد ماني؟ كرة صلاح، ألكسندر، توزيعة. وينو ديوغو؟ وينو صاحبي؟ ضاعت الكرة. يصدم في دفاع حديدي. هذا الدفاع، دفاعك ما هو عادي، دفاعك مو عادي. ديوغو شوطة والعربة، شوطة سكر عليه. كرة جول، مش ممكن. يا الله، التعادل. جوت إلا ما تكلم على كرة لاها يا ليفربول. بينالتي للريتس، ورقة حمراء. صلاح ومندي خطير. صلاح وجول. دندن يا صلاح على ايقاعات نجم، ومول يا صلاح على ايقاعات عبد الوهاب، والعب يا صلاح على انغام الست، وغني يا صلاح على اغاني فريد. ما حلوة. ثم عنا الونسو، جورج عن طريق جوردان لأرنولد والونسو.
وصمود من نادي تشيلسي، ولكن الى متى؟ روديجير يعدي في خطأ. الطقس وقت اللي يبدا يريح ولا يبدا بالراس، ولا وقت يبدا رايد راكح الامور. اضرب يا ديوغو يا جوتا من اجل الريكورد. صلاح لاسيست، يضرب الكوره استاد الانفيلد، يمشي بالكوره والتسديده وقوه كبيره، والكسندر والهدف الثاني، وفرصه ضاعت على فريق ليفربول. اليوت صلاح عصار احمر، هذا عصار احمر. يا ماونت والتوزيع الرمالو الحارس الحرب، وهنا حرب وانفيلد بين فيرجيل. عينيك يا تياغو، تمشي كرة حلت ساق قتلوا بها هذه. يا ماونت هذه النجمة، حط الكرة والدفاع ومنظومة دفاعية عجب العجاب، خطيرة. روبرتسون وحدة، جوردان شوت، جوردان كجولاسو. لا اسمع الكلام وشوت، شوت وفوت كالحوت، ما تغيب على ما يا جوردان اندرسون. ترجع الكرة فابينيو يشوت والتسديدة والحارس، والكرة ترجع بالراس ومرت سلامات الخط، وفيرجيل في الصورة، والحارس السنغالي أحلى صورة على اليمين اختيرة. هي العرضية، جول ماركوس ألونسو. رومينو جول. نو، مش ممكن تشيلسي كاد يفجرها. صلاح لإليوت، إليوت يلعب كرة حلوة الملاعب، أثرت خذيناك بعين هكا زلقت. ترجع الكرة وعرضية، وحط الكرة واقضي يا صلاح، اقضي امورك يا صلاح، اقضي شورك يا صلاح، اقضي على طموحاتك، ولكن لا يعني انتصار. صلاح وروديجير عن طريق روبرتسون، اول طلعة حط الكرة ساديو ماني. لا عاد صلاح يلعب واحدة اثنين. اليوت خطيرة من ساديو اسبيليكويتا والركنية مشوار. هاي الراسية يا تياغو، اضرب يا مان، خطيرة. هاي بالراس. الدفاع ما زلت ابصم انها 50-50 جيش في كرة القدم. ترجع كرة بالراس، لا ترجع الكرة على خطأ على صلاح عرضية خطيرة وتشوطة والدفاع. صلاح والركنية. الكرة ساديو ماني، ودي الكسندر، ما تخوف، اوت، ضربت